مرحبا الساع واهلا فيكم في حلقة جديدة من فورتنايت. صراحة يا جماعة الخير اللعبة هاي جدا خطيرة، يعني الصراحة اللعبة خطيرة خطيرة الصراحة، انا ما فيها حيله، بس فيها وايد امور. انا مو قال لك اني بدخل المغامرة. منو قال لكم؟ حد قال لكم انا بدخل؟ يلا ندخل. انزين الحين احنا قاعدين نسوي المغامرة، ما قاعدين نطور القاعدة الأساسية للبيت، بس قاعدين نجيب موارد، نجيب شو اسمه، نجيب ربعه. شو السالفة؟ نحن حاليا نستكشف، بس نستكشف شيء زين. ليش؟ ليش الاستكشاف؟ It's like, where's the ionosphere? I said the exact same thing. Look at that. I knew it. شليته بلو. It's not really a team. في سامان هنا. Me and the commander situation. شو السالفة الحين؟ تراني ما أعرف السالفة. That's how it's always been. جماعة يجمع موارد، Saving the world side by side. نجمع موارد. كم وارد أقدر أجمع؟ حد عنده فكرة؟ هذا حصة على طول، طابوق جاهز، ما في تعب، ما في ترف. بس الواح الخشب ليش نقصنا من ساعة؟ خاطري اعرف. هني يطيح لي chance لوح خشب، شفتوا؟ شوفوا، وحباله بعد، وهذا اللي كان ناقصني من ساعة. ما عليه، خلينا نشيل. وين الشباب؟ خلينا نسير. يلا جايين. رومي شو اللاعب الضخم هذا؟ اي والله روم. نبى الواح، نبى نسوي traps. هم صاروا يسوون مهمة ترى، خلينا نصير نسوي المهمة. ها شو؟ Temporarily increase movement speed and mark for navigation. اوب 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 اوب. هالفان اللي يتكلموا عنه. شو هذا؟ وين blue glow؟ وين اضيف انزين؟ ها السيكل هذا. في واحد هناك، حطيت واحد، خلي الثاني الحين واحد بيجيبه من هناك. ايوه. يخرب بيتك كل شوي defenses. خلينا نحط هذا. خلينا نشيل هايل. خلينا نشيل هايل. نبى حبال، نبى حصى، نبى. انزين storm جاي من هني. خلينا ننظف المكان على اساس نشوف اللي جاي، لان الحين ما بنشوف اللي جاي اذا تم هذا مكانه. كل شيرة تعطيني لوح واحد. شوف what the hell. لحظة. وينهم؟ وين الحشرات؟ وينهم؟ هذا شكل الربع بيشلون عنا كل ال points. انا ابو ال points بنحصل صناديق. يا حبيبي. في حد صوب ثاني بعد. كم level ه هذا؟ level عالي شو؟ وين يون هايل؟ من هني. Okay. في نقط حمراء هنا. اوه في نقط حمراء هنا. في واحد هني. تعال تعال تعال. شت حقته. جايين بعد وادي مهني. مكاني حلو لكن سنايبت. Ready, little fort? 30 seconds left to go. وين صار؟ تعال. من كل صوب قاعد يجون الهرومة. شو السالفة؟ اسمع شي بينقع. Bonus challenge success. Good job, team. Not bad. I think we'll need a little more blue glow. Add blue glow and get ready to defend the van. Flip the وين switch blue when you're glow؟ ready. انا حطيت اللي كان عندي، عادة ما عندي blue glow، مشكلتهم. خلينا نشيل هاي. بس زين انا من المغامرة اظني روم يشيل القاعدة مالته، واللي هو اكثر من ممتاز. ابى الواح الخشب، ابى الواح الخشب هناك مش قادر اسوي درامات. اعطوني الواح. ليش ما اروم اسوي لهم craft؟ اذا عندي خشب المفروض اروم اسوي craft. Doesn't make sense. لا، مرة واحدة احسن خلينا نشوفهم. لوح الخشب مالي جايين. وينهم؟ الربع صاروا قدام والله، ما تفاهموا. واحد حط له برجه هناك داخل. اسمع اللي يغني هذا مزاجه خايس، سمبوسه والله. خلنا ننظف البقعة، خلنا نشوف شو جاينا ما جاينا. Check your map for updated storm intel. Activate final launch sequence when you're ready. حلو يا ابو glow glow. الحين بنبدا اللي عقبه. Defend the van. يلا حصلنا الواح كمية حلوة. We've got a bonus in play. وينهم؟ هذول. كيف ما شفته خاطري اعرف. Fort's taken on husks. في واحد نط من هنا انا متأكد. تعال. في منها الصبعين. تعال. وين ساير يا حبيبي؟ وين ساير؟ هو حلاوة يعني؟ شوفوا ال mini map وياي، اذا حد جاي خبروني. تعال بالوسخ، تعال. كفو. من غير ما تشوفها، لعيونكم بس. طيب ما باقي شيء، باقي دقيقتين ومرنا في اللبن. في حد جاي من هني؟ ها خيبة حديد هذا. صار عنده ركض. تعال. عقينا تبن. يلا. اوكي. في حد جاينا من هناك. ابو الحديد بس كان ازمه اظن بيسوي. لا زين ال group، زين وايد زين، احسن من سولو. بس الحلو بعد ال group على طول full، يعني الصراحه اللعبه ما يمديها. Shit, not enough resources. Hey, our fort's getting beat up. وين يجيب resources حق هاي؟ الرصاص شكله بيبهدلني بال game. خلنا نصير اذبحهم من والعير. 30 seconds left to go. الصوب الثاني جايين، جايينكم بالسيف. افا. اسمح لي، كل شوي بتشل عني شو؟ خلنا نساعده. Launch in 3, 2, 1, lift off! لازم ننظف الباقي ولا خلاص؟ Good job, team. لا بس خلاص. You have good bronze, good, The most beautiful thing I've ever seen. Quick, someone airbrush that on velvet. اوكي. Godspeed, Lars. May the king of Olympus guide Nice. your journey. He always does. واخ. موضوع طويل. نايس. انا سويت شيء اصلا؟ لا والله سويت. عافية علي والله. بس بلدنك، هذا الصراحة مسوي كله. مشن كله نفس. هذا زيرو ليش؟ يوتيليتي. اوكي هذا كونتينيو. لا يعني زين، يعني زين وايد زين. نايس. روح كم ليفل؟ كونتينيو. بصير اللوبي، ببطل صناديق. نايس. بعدني ليفل 3 لوت، بعد ليفل 4 لوت. حوب، بوب، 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 بوب. كان ريتيرن تو هوم بيس. والله كفو عليهم الصراحة، ما فيهم حيلة. بس حان وقت الرجوع إلى البيس. يو مهمات موضوع طويل، بس بروح البيت مالي اشوف شو موضوع البيت. ليفل 4 صندوق شكله بننام بعد. هذا وهذا 42، 220، 220 حلوين. مشن. هاند ميد هيلينج باد. اوكي. هاند ميد رولر سورد. دكتور. ارموري. Gives me an idea too. It's not a competition, اروم اسوي Lars. تراب. Fair enough, little robot. جديد You هذا. go first. هل نروح على skills، نفتح هذا. If the storm shield is disrupting the storm, هذا شو يسوي قالنا؟ the powerful the shield becomes, the further we can explore, health the more regeneration. survivors we بعد can عندي save. point. There might be one Ranged and melee weapon. complication, حلو. but let's talk about it when you visit the shield. خدم كل شيء عندنا. Collect 17، شو ما اعرف، بس اذا دقيت ايه اظني هاي المال research point، احصل هني 17. اي هني اسوي research. Okay، نطور هذا. ها كلهم يبغالهم 300 وخرجة عادة. كل ما اطور هناك احصل research tech. Nice. Collect 1. ها شو بيعطيني point هني ولا شو؟ انا الحين هاي لازم اعرفها، بس اتصور ان هذا مهد للدرب حق هذاك. اتصور building، scavenging، melee combat و ranged combat فوق. بس أم نشتري هذا؟ لا ما نشتري، بشتري هذا بس يستوي عندي 200. زين، rewards، home base، storm shield defense 2. يلا يلا. بسير ان شاء الله الحلقه الجايه، لانها الحلقه بتطول وايد، وخلصنا مغامره الباص. زين، صلحنا المنطاد حق الجماعه هناك عشان يتضاربون. نحن هنا نصلح مناطيد، هناك يطيحون على الخريطه فيهم، عرفتوا؟ مشكورين على متابعه الحلقه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.